السلام عليكم، هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير واحسن حال يا رب. هنا أنا سويت الكبة الحمراء. بالبداية خليت زيت وخليت بصل ومعجون ومي وملح، وإذا تريد خلولها ماجي. وهنا أنا عندي هاي الكبة مسويتها قبل فترة وياكم ومخليتها بالمجمدة، هسه طلعتها ومن يفور المي عندي أخليها بالمرقة الحمراء، لأن وحدة من البنات كاتبت لي ليش ما سويتي الكبة حمراء، ليش سويتيها سلق؟ وهنا بناء على طلبها اليوم سويت الكبة الحمراء، وبعد فترة إن شاء الله أسوي الكبة الصفراء. هنا أنا فار عندي المي أو المعجون وخليت الكبة بيها، راح أخليها تظل تفور إلى أن تستوي. هنا أخوطها شوية حتى ما تلزق عندي. وهنا راح أخليها تفور، من تستوي عندي قبل لا تستوي هيجي بشوية أخلي لها شعرية. هنا خليت لها شعرية وراح أخوطها حتى ما تلزق عندي، وأخليها شوية تفور عندي وأطفيها. طعمها كلش طيب، احنا جهالي همين يحبوها، يحبون الحمرة ويحبون السلق والصفرة، الكبة بأنواعها يحبوها. وهنا استوت عندي وصبيت، وهذا شكلها النهائي. طعمها كلش طيب. أني أخلي كرفس وياها، بس حاليا كرفس ما متوفر عندي، خليتها بدون كرفس. وهذا شكلها النهائي، ومع السلامة.